الزلزال اللي عندكم راه باقي ما ضربش لا في سوريا ولا في تركيا، لأن زلزال تركيا أسقط المباني، والمباني قد تبنى، ويعني كان هناك ضحايا وهم شهداء عند ربهم. أما أنتم فالزلزال الذي يضربكم فهو حي يمشي على الأرض، حي كيمشي، حي كيزلزل فيكم يوميا ولا يعتبركم شعب. التبون ومن معه من الكبرانات لا يعتبر أن عندهم شعب. واحد المنظر اخر تشوفوا الزي ديالهم، ال matériel ديالهم، ال equipment ديالهم كيفاش مجهزين، ما شفناهمش في منطقة القبائل ملي كان مشتعل فيها الحرب. هنا فين كنطرحوا واحد السؤال، واش الجزائر فيها جوج دولات ولا دولة واحدة؟ واش الجزائر هي ديال المزوق من براش اخبارك من الداخل، ولا واش الشعب الجزائري محسوب كشعب او محسوب وراه محطوط تما كيديروا فيه ما بغاو؟